أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء ثم استخرجها من وعاء كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله. نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. ما شاء الله. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا
جيد جيد ما شاء الله बहुत सुंदर
Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.